السلام عليكم خوتي، كنقدموا تحية للدول الاسلامية كلها في قطر، السعوديه، الامارات، الدول العربية اجمعين والامه المسلمة كامله، وتنقدموا تحية وتحية مغربية للجماهير الفلسطينية. وتنقدموا تحية للجمهور المغربي اللي مساند الفريق الكبير ديالنا، وتنقدموا تحية للركراكي، وكنشكروا الدول العربية اجمعين. و vive Maroc توليكو، vive Maroc. وليد الركراكي مرضي الوالدين، تحياتي لك خويا وليد الركراكي مرضي الوالدين، اللي مرضي الوالدين عمرو يخيب. المغرب، وتحية للركراكي والجمهور المغربي كامل، وكنشكروا الركراكي بزاف بزاف، والتحيه كاس العالم ان شاء الله. وفاس حكم العالم. الجميع مبروك للمنتخب المغربي، ومبروك على الامة العربية كاملة قاطبه، وشكرا شكرا لاسود الاطلس اللي فرحونا، الله يفرحهم. المنبر هذا كنبغي نهنئ المنتخب المغربي على الجهودات ديالو اللي قام بها، وكنوصل التحية لمحمد السادس، و vive Morocco. حنا فرحانين بزاف بالتألق هذا اللي كاين المنتخب المغربي اللي وصل لل demi-finale، طامعين ان شاء الله في الكاس والكاس في الجيب. هي كنوجه النداء للركراكي وليداتو، الحمد لله عندنا كفاءات عالية واطر زوينة، خصنا نثقوا بالمدربين المحليين واللاعبين المحليين مثل عطية الله وجبران، وهنيئا للمنتخب المغربي والعقبه الماتش ان شاء الله. المغاربة ديالنا، وفعلا عندنا الاسود، ورحنا طامعين في الكاس والمونديال ان شاء الله هذا العام، و vive Maroc وفاس حكم العالم. السلام عليكم، انا ما نطولش عليكم، ديما مغرب ورايتنا دائما مهزوزة الفوق الفوق، وكنتمناو تبقى ديما الفوق الفوق، وكل شيء فرحان كبير وصغير، ميمه ميمات كل شيء فرحان، دراري صغار، وكنتمناو دائما يبقاو المغاربة بهذا الحماس بهذا الجمهور اللي فيها، وديما مغرب ورايه المغرب دائما مرفوعة في اي بلاد وحاكمه العالم. فاس حاكمه العالم ديما، غير كجمه معقدة الامة خوتي، فاس حاكمه العالم، حاروا فيها الطلبة خوتي وحق الله، وكنتمنى ديما مغرب، كنا مغاربة وكنا خوت، وتحية المغاربة وكاملين خوت، تحية للركراكي وكاملين خوت، هذه غير لعبه وفهمتيني، وديما رايه المغرب. ديما مغاربة خير اللي يسير عليك، والجمهور ديالنا كلشي راه في قطر ان شاء الله، الله يسهل على كل واحد. يعني دار الاسود الاطلس وكل شيء غير بالنية، تحية المنتخب الوطني. هذا العام هذا 2022 ان شاء الله كاس العالم يكون من نصيب المغرب ان شاء الله. vive Maroc، vive Maroc، vive Maroc ان شاء الله. غادي النية كره في ال poteau، فاس حكم العالم. وهذيك اللي خرج بحمراء ولا يرسل لها مقسما بالله. ديما المغرب وكاس عربية، وديما المغرب، ديما العرب، العرب هما العرب. فرحانين بزاف بزاف، وعقبال الشوط الثاني يعني اللي بقى لهم فرقه وحده ويلعبوا معاها، وكنطلبوا لهم التوفيق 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 بزاف بزاف، وفرحانه فرحانة بها ان شاء الله. oui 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 ولا فوكا oui oui ولا فوكا oui oui ولا بوكا. القرقاقي وليداتو تفرقه ما غلباتو، تفرقه. ديما مغرب ديما مغرب ديما مغرب. شوف اخوتي الركراكي هو اللي جايبها فينا، اقسم بالله. راس لافوكا، ديما لافوكا، وديما فاس حكم العالم. الروراندو اللي يبقاو يتقمقموا به راه ما صدقش راجل هذا الماتش. البارح بكى نيمار ودابا يبكي رونالدو.